بسم الله الاخوان، توكلنا على الله. اليوم عندنا شقق الطابق الثاني والطابق الثالث. الناس اللي كتقلب على مساحة صغيرة وكتبغي الطابق الثاني ولا الثالث، مساحة ديال 58 متر، 58 متر. المدخل الرئيسي للشقه كان هو هذا. حنا كنا في صالون الكبير تبارك الله، هذا صالون كبير. وهنا غيلقاو غرفة، مطبخ، دوش، حمام، والغرفة الثانية. ندخلوا الغرفة هذه ان شاء الله باش نصوروها، اللي فيها بالكون اللي كبير. وهنا عندك بلاكار اللي حتى هو كبير بزاف. هاد الغرفة حتى هي زوينة ومشمشه، الدار اللي عليها مشمشه مزيان. وهنا عندك douche، toilettes اللي كيجيو حتى هما انيقين. الدار باقي ما تجفاتش، ال finition راه خاصها غير les caches ديال هادو، راه السيد قريب يركب ان شاء الله. وهنا عندك المطبخ اللي فيه بلاصة الثلاجه. lotissement امنية، مدينة برشيد، 58 متر، الطابق الثاني الثمن 39 مليون، الطابق الثالث الثمن 37 مليون ونص. voilà الاخوان، كان معكم كريم عبد الرقم 07 07 47 73 01. تهلاو فروسكم.